مدية ايدك تلزم الايد من شفت الزنود تعذرتي على عيونك يا زينة حلم مثبوت كين عينش دمع بس ما جيتي قلتي للخديك يا بالفاضل راح حرقة وخميتي وطبوا ثنيتي قيلتي لصحيت وانك يا عباس يضحك شامتك وتسلي بيتي كل هذا الحكي ما ينهض وياك قمتي بيا جريح من أي سيتي على طول الجرح لما تقومي مثل حسين من قمت حنيتي على عيونك يا زينة حلم مثبوت كين عينك دمع بس ما جيتي رجعتي لمن رجعتي بس ليتام يسألونك يا شبطيتي أعرفك بتعلي قد هاي الأحزان مثل عباس يا زينب وفيتي نعم فوق الهزيل والروس وياك نعم عقب الخديم لكن انشبيتي بس الكل تشوفك أسد مجروح كل هتميل عنك لو مشيتي الله الله حسين وين ابي سيوف مقطع عينه سوى طريق سوى طريق للنساء خلي قاعدون حبيبي فدوى زاير حط مجال للعشابي حط مجال للنساء حط مجال للاطفال خلي قاعدون فدوى روحك حط مجال فدوى روحك يعني على حب الحسين على حب الحسين ارجع لي ورا على حب الحسين على حب الحسين ارجع لي
أسرع عمهم العباس، فقم يا نور عيني وهدم روعهم، وإن الليل قد أقبل علينا وليس لنا خيام ولا محام ولا ناصر، وليس لنا في هذه الأرض أهل ولا عشيرة، وأنا امرأة بلا والي، فهذه سكينة وهذه رقية تريدان مني والدهما الحسين، وهذه الرباب تطلب مني رضيعها عبد الله، وهذه رملة تناشدني وتقول أين ولدي القاسم، فأدركني يا ابن أمي يا حسين. يا حسين يا حسين، كلمة نبوح حضرت الأعمام شالت جثة بهم وكرامة. والله بهيبة وكرامة، بس حسين مسلوب العمامة، والله بس حسين مسلوب العمامة. بعد يا علي بحوافر خيلهم رضوا عظام، والله بحوافر خيلهم رضوا عظام. أنا طريت الزلم والخيل والنار والنار، وأدور على جسمك وين ما صار، خويا جيت وأرد أشوف الصار ما صار. عافية، إيش لقيتي يا زينب؟ لقيتك على الرمل ودر الرمل حار يا أخوي، اي لقيتك على الرمل وادري، اي الرمل حار. ابنا يا حسين، انا ابنتك رقيه، يتيمتك رقيه، قد اتيتك بالماء فخذ واشرب، انا لا اشرب حتى يلشني تخيمة عليّ.
مالي غيرك يا حبيب أمي الزكية، مالي غيرك. اسمع الناس تتفرج من يرضاها على الغريبة ما نرضاها. جبنا النسوان وصيح سووا طريق سووا طريق، بس زينب يطبولها للخيمة، بس رقية يشلعون ترشيتها. مالي غيرك الناس تتفرج علي، مالي غيرك. اوجع قلبك بعد خويا راح امشي السبي، يقلها يقلها وجع ليك وجع ليك عمت عيني صرت تالي خويا وجع ليك او طحت من شب المخيم، وجع ليك وجع ليك انا قوم شلون يا زينب، وجع ليك وجع ليك. ليش خويا انا حافر فرس مكسور بي، انا حافر فرس مكسور بي. ابي يا حسين ماذا اخبرك عن حال عمتي زينب وهي تنادي امها الزهراء، ام تقول انا جيت ويا اخوتي والراس عالي واخوتي عن يمين وعن شمالي شمالي يما ما حس بيت بهاي تالي بيدي وصفه من الزلم غاي. واذا بالجواب من الزهراء تقلها مو بعيده مو بعيده كلكم حافظي انا يمك يا زينب مو عمت عين الماي بجع الحزن اليوم. شلون حالك يا صاحب الزمان مو بعيدة؟ ايش وقت جيت الكربلاء يا زهراء؟ انا جبت حزين من عزة وريدة وحزينة ايام انا ساكنه البيده نابا افتر وادور اصبع عيده او نابا افتر وادور
شف عضيد اسمع زينب نادت بلاعة هنا يا علوي الزهرة هذا حسينكم حاطة الشمر هل يقطع بنهرة جسمه مسلب وعريان دم ينزف على الغبرة أرد أقول شو هذا شنو الشيء اللي سمعه زينب للزهرة يما رضوا صدر لما انصار صدر انطبق ويظهره أويل صدر انطبق وي ظهره عمتي زينب أين والد الحسين أين والد الحسين أين عمي العباس أين عمي العباس أين أخي علي الأكبر أين أخي علي الأكبر أين أخي عبد الله الرضيع أين أخي عبد الله الرضيع أين ابن عمي القاسم أين ابن عمي القاسم اللي عطشاله اللي عطشاله أريد والد الحسين أبي يا حسين ليتك تسمع نداء السجاد العليم وهو في العراء لا خيمة يلجأ إليها وهو يقول لقد سلبونا بعد أن كانت ديارنا بوجودك عامرة لقد أحرقوا علينا خيامنا بعد أن كانت بحماك آمنة لقد روعوا قلوب الأرامل والأيتام بعد أن كانت بعزك مطمئنة والآن بعدك ضعنا والآن بعدك ضعنا وحسينا وحسينا هويت وانا غريبة وما لي احد لان كل سنه نقران يم الحسين ها زينب تقول له ما لي احد بعد بيمن يا ابويا القلب يضومك تسمعنا ابو عبد الله والعباس ما نريد اجر بس نريد نواسي لك جرح بس نريد نطفي لك نار بالحسين هل عندي مدد او عباس الشهم هالراح ما ريت خلصوا اخوت الله الاحد زينب بينما هي تنادي امير المؤمنين واذا بسواد اقبلت عليها من ناحيه الغريب ذيك السواد بذيك الظلامه مو مثلنا قاعدين على زوليه يا حسين مو مدنا تشرب ماي ومو عطشانين يا حزين مو مدنا ما مسلبات وما مروعات اديها مشوية رجليها محرقة الرؤوس على الرماح الدنيا وحشة وظلمة على زينب قال سيري وشمري عنا نحن بنات رسول الله مسلبات مروعات وإذا بجواب من السواد نبوش عليان اليحاتيج يا علي اليحاتيج يا زينب للحراسة جيتي ليش جيتي ليش أويل على أخوك أويل عليك نديتك بالماء لتشرب معنا ولتطفئ جمرة قلبك العطشان ولكن ما لي أراك لا ترد عليك الذبحون
الوريد إلى الوريد، فلطمت وجهها وصاحت: ما ذنبك ليقتلوك صغيرة ويخطبوك بسهم الرجاء؟ وهنا ورضيعة وعبد الله ورضيعة ورضيعة وعبد الله. الرباب ام الرضيع تقول عوف النوم تي وابزع. الطيه امه قامت فرفح علي: الله يساعد الرباب. ابتالي الليل حسبالي قعد ابنه قعد يرضع. هاي زينب تقول تقعد بالليل مرعوبه الرباب تركب. اصيح اسمع عبد الله يبكي يريد يرضع. زينب تقول اسم الله رباب. أبز بالليل مرعوبة يا وهز المهد بيدي. حلاة النوم يا زينب حسبالي بشوني. أثار طلعت حلمانة وبقيت نصف جبيدي. يما ولا مال أنا ردتك ما رد الدنيا ولا ما يا يال اتحضرني لو حنا ظهري. ولا مال يا عبد الله خابت ظنوني. ولا ما القمر دنياي غاب بيه. شوف ويلو جماع غير النفس بي يا خايب خل اخوي يا حسين ساعة اغمض لو ومت ليل موت باع. ما هو شمامتي الحلوة طباعة. والله مهان مهان لعبي زمان وهان مهان ويا ابن ام علي فرقاك. والله مهان لعبي زمان وهان مهان اي لا تبرد. والله ويا ابن امي علي فرقاك ما والله ليالي كانت
ما هين اجتني الماردة تمر علي يا اجتني الماردة تمر علي. شل علينا الليل وازدادت الوحشية وما شوف غير ايتام تتصارخ بدهشة وشيخ العشير حسين ما حد شال نعشة. ايوه عزينا وغريبة العادة البشر مني احضر كل عمام علي هذا يقبل من نحره او ذاك يطيح ويشم بي يا هالناس بس حسين لما الماد جاه الشمر يرفز بي او يقطع راسه قدامي يا زينب نشد من هاي ابنة مسلم انا يتيمة مسلم عندما مات ابي اتمسعت على راسي فشعرت باليوم فوضعت يدي في اجري وغمرتني بالعطف والعيون وقلت لي انا ابوك وزينب عمتك ورقية اختك والآن من لي غيرك من يمزع على رأسي من لي الأرامل والأيتام يتيمة يتيمة يا رقية وسكنة وان بهضيمة بهضيمة وبعد وخود اثنين تاهوا وسطهم وسطهم هضيمة فقدنا حسين عقبك يا هضيمة يا فقدنا حسين عقبك يا هضيمة. أبي يا حسين أبي يا حسين لم تدفع صدور أعدائك بقتل أصحابك والأكبر والقاسم وعبد الله الرضيع والعباس وقتلهم إياك يا رعاية رسول الله.
حسين ابو السجاد على رمضاء كربلاء حتى الفراش اللي تحت سلبوه. زينب واقفه تنظر الى الحوم، هذا طلب، طلب عندنا مرضى وعندنا جرحى وعندنا ما عندهم ذريه، احنا الليله نستحي نطلب من الحسين، نستحي لانه حالته حالها، بس نقول يا ابا عبد الله احنا ما عندنا غيرك، ما عندنا غيرك يا ابا عبد الله، نظره لهاي الجموع ان تذيب وتقضي حوائجها ولو بعد حين يا ابا عبد الله. واذا بالشمر اللعين اقبل، خلي بالك يمي شوف الموقف يا اللي عندك غيره، اقبل الشمر اللعين وبيده تلك النياق الهزل، قالها يلا زينب للسبي يلا يا بنات علي للكوفه، دارت عينها للحسين او صاحت تدرون بي يا هاشمي، والله هاشميه او رفقه شمر صعبه علي، والله صعبه علي ما انا مخدره حامي. اقعد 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 الحميه وامي فاطمه الزهره، لا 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 مو قبول، راح تزعلونا ويا الحسين. الزهره تدق على ضلعها المكسور، امير المؤمنين يلطم على طبره، الحسن يمكن زوع قذفه شبتها من جديد، وانت ما تصيح تقول ما انا مخدره حامي او امي فاطمه الزهره، الزج هي شلون احبال تتشتف بدي. قالت له شمر وخر انا اجمع الفاطميات، صعدت الوحده وحده الايتام البنيات الى ان بقت هي والعليل. قالت له عمه اركب دوس على ظهره وصعد على الناقه اسمعني. قال لها عمه اذا انا ركبت انت من يرقبك وانت زينب بنت علي؟ قالت له عمه انت بيك وصيه والدك الحسين. بين هاي بين هاي قال لها وهو يلقف بالانفاس بالانفاس اركب انتي وخليني ويا هالناس، والله ويا هالناس، ارفع لي ايدك ارفع لي ايدك، قل ابو فاضل هذا تشفي فدوه تشفك يروح، والله لانه زينب محتاجه تشفك اكثر من عندنا اليوم. دارت عينها وصاحت دارت عينها وصاحت يا عباس من ذا اللي جبتني وبيدك يا اخويا ركبتني، بس ما غبت عني او عبدني عقبك بن اميه ولدني، والله سب فاطمه وانظر قد أتيتم بنا إلى كربلاء وكنا ننعم بعزكم وحماكم، واليوم أنتم جثث بلا رؤوس وأجسادكم على الثرى مقطعة الأعضاء، وغدا سيأخذونا أسارى ويدخلونا على يزيد بن معاوية مقيدين بالحبال، والشمر يقود الضعن بعدين كان العباس حمانا، فهل ترضى فهل ترضى شيمكم يا بني هاشم على هذا الحال؟ ولكن شاء الله أن يرانا أسارى ويراكم مخضبين بدماكم. الوداع يا والد الحسين، الوداع يا والد الحسين، الوداع يا والد الحسين، يا حسين الوداع وديع، الوداع يا حسين الوداع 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 الوداع.
خطواتهم صارت الدمع مثل الندم ما تنسمي، والليل خاد عمر الشمس وانا انتظرهم، والليل خاد عمر الشمس وانا انتظرهم. صار النفس مثل الرمح كل شهقة يتركني جرح، لا من شفت وجهه الصبح لا من صورهم، لا من شفت وجهي الصبح لا من صورهم. وعدني يرجع وجروح تسمع، ما ظني